أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا الحوار من السفارة الأمريكية عن طريق الإنترنت. وشكرا جزيلا على حضوركم من خلال التواصل الاجتماعي. اسمي غريغوري غوز، أنا بروفيسور في قسم العلوم السياسية في جامعة ولاية فيرمونت في الولايات المتحدة، وأنا متخصص في شؤون الشرق الأوسط وخاصة في السياسة الخارجية الأمريكية في المنطقة والسياسة في منطقة الجزيرة العربية والخليج. وسوف نبدأ مع بعض الأسئلة وصلت إلى السفارة من خلال فيسبوك وتويتر. نبدأ في سؤال وصل عن طريق الفيسبوك من صاد ميم الربيعي. يسأل: ما هي الاستراتيجية التي تستخدمها واشنطن نحو الشرق الأوسط وخاصة بعد الصحوة الإسلامية وتساقط الأنظمة المستبدة؟ شكرا يا أستاذ سعد، بارك الله فيك. أعتقد أن التغيرات في المنطقة منذ الصحوة الإسلامية عام الصحوة العربية كما بعض الناس يسميها في المنطقة، وسقوط الأنظمة الدكتاتورية في تونس وفي ليبيا وفي مصر، والثورة في سوريا والتغيرات في اليمن، هذا يعني مرحلة جديدة في المنطقة بدون شك. أعتقد إلى حد كبير هذه التغيرات برزت من المجتمعات العربية في المنطقة، من الشعوب، يعني من تحت مش من الفوق، ولذلك ليس هناك كثير من التأثير لأي بلد خارجي مثل أمريكا أو أي بلد آخر على بداية الثورات وعلى عملية الثورات وتطوراتها. ولذلك على أمريكا في رأيي على أمريكا أن تقبل ما تحصل ما حصل وتحصل ما حصلت وتحصل في المنطقة. أمريكا لازم تتعود على التغيرات وتتعامل مع الحكومات الجديدة المنتخبة في المنطقة على أساس المصالح المشتركة. ليس هناك أي فائدة بالنسبة إلى المصالح الأمريكية في معارضة هذه التغيرات. أعتقد أن التحدي للسياسة الأمريكية الخارجية في المنطقة الآن التعود مع التغيرات. ومن الضروري أن أقول، ونسيت أن أقول ذلك في البداية، لا أماثل الحكومة الأمريكية. وماذا أقول هنا؟ رأي شخصية، ولا أماثل آراء السفارة الأمريكية عن الحكومة الأمريكية. هذا رأيي كمتخصص، كواحد الذي يراقب الأحداث في المنطقة. نأخذ سؤال آخر من شاشة الكونكس من السيد سراج عمر. يسأل: ما هو في نظركم موقف الولايات المتحدة من الخلافات السياسية بين إيران ودول الخليج؟ بارك الله فيك يا أستاذ سراج، شكرا على السؤال. أعتقد أن التوتر بين إيران ودول الخليج لا يفيد الاستقرار في المنطقة، لا يفيد السياسة الخارجية الأمريكية، ولا يفيد البلدان نفسها. طبعا أسباب التوتر واضحة، ولكن لازم نتذكر أنه في الماضي العلاقات بين إيران ودول الخليج كانت أحسن مما هي الآن. ولذلك أعتقد أن العلاقات الشائكة والسيئة الآن ليست
شيء طبيعي وليس شيء حتمي. وأعتقد أن في المستقبل من المفيد لكل البلدان في الخليج تعامل لتحسن العلاقات وتصل إلى تفاهم مشترك بالنسبة إلى الخطوط الحمراء the red lines يعني باللغة الإنجليزية في العلاقات البنائية وفي المنطقة. وطبعا واحد من الخطوط الحمراء لازم يكون عدم التدخل في الشؤون الداخلية لأي بلد. هذا الشيء مرفوض من أي حكومة طبعا. ولذلك أعتقد أن التحسن في العلاقات بين إيران ودول الخليج يعتمد على قبول إيران الأنظمة السياسية الخليجية وعدم التدخل في شؤونها الداخلية. هذا الأساس لأي تحسن في العلاقات. أيضا نأخذ سؤال من شاشة كونكس من السيد الرزوق. يسأل: ما هي تداعيات الربيع العربي على الخليج بشكل عام؟ شكرا على السؤال يا سيد الرزوق، حياك الله. الخليج هي منطقة في الوطن العربي بدون شك متأثر بأحداث الربيع العربي أو الصحوة العربية، ولكن التأثير على الخليج أقل من التأثير على المغرب أم على المشرق. وأعتقد أن السبب الرئيسي لعدم التأثير الكبير على الخليج هو الحال الاقتصادي في الخليج بسبب النفط وثمن النفط الآن. الحل الاقتصادي في بلدان الخليج أحسن بكثير من الحل الاقتصادي في بلدان المغرب أم في بلدان المشرق. طبعا الصحوة العربية لم تبرز لأسباب اقتصادية فقط، هناك أسباب أخرى سياسية واجتماعية. وبدون شك كان هناك تأثير كبير على الخليج بالنسبة إلى هذه العوامل السياسية والاجتماعية التي تتسبب في الصحوة العربية في بلدان الأخرى. بدون شك في البحرين كان هناك تأثير كبير للتظاهرات في تونس ومصر، والشعب البحريني تظاهروا لأسباب سياسية واقتصادية أيضا، ولكن أعتقد على العموم سياسيا. وما زال هناك مشاكل حقيقية وجدية في المجتمع البحريني بالنسبة للتطور السياسي، ولكن على العموم أعتقد أن منطقة الخليج تتأثر أقل من المناطق العربية الأخرى من أحداث الصحوة العربية بسبب الحالة الاقتصادي في الخليج. لدينا سؤال عن سوريا على الفيسبوك من السيد هدوء البحر. يسأل: لماذا أمريكا لم تقف مع الشعب السوري وتزود الجيش الحر بالسلاح؟ صح. شكرا جزيلا على السؤال هذا. إلى حد ما هذا موضوع اليوم، ليس كذلك. الموقف الأمريكي بالنسبة لسوريا متأثر بالتجربة الأمريكية في العراق.
أمريكا تدخلت في العراق مباشرة عسكريا قبل 10 سنوات، وكلنا نعرف نتائج هذا التدخل. شخصيا أرى أن النتائج كانت سيئة جدا للعراق ولأمريكا أيضا. وهذه التجربة في العراق تؤثر على سياسة الحكومة الأمريكية وسياسة إدارة أوباما بالنسبة لسوريا. إدارة أوباما مترددة إلى حد كبير لأي تدخل مباشر عسكري في سوريا بسبب ما تعلمته من التجربة في العراق. ولذلك أعتقد أن الموقف الأمريكي بالنسبة للثورة في سوريا موقف مؤيد للمعارضة، ولكن بدون أي تدخل مباشر. ولذلك التأييد الأمريكي محدود على المستوى الدبلوماسي وعلى المستوى الإنساني للاجئين السوريين وعلى المستوى السياسي. لدي سؤال آخر من الأخ سراج عمر على شاشة كونكس، يسأل ما هو في نظركم موقف الولايات المتحدة من الخلافات السياسية بين إيران ودول الخليج؟ شكرا على السؤال. كما قلت في البداية، أعتقد أن العلاقات الإيرانية الخليجية معقدة جدا، لأنها ليست علاقة بين حكومات فقط، ولكن هي أيضا علاقة بين مجموعات في المجتمعات. وهناك خوف من الحكومات في الخليج من الاتصالات والصلات الإيرانية بالمجموعات السياسية في الخليج وفي العراق وفي سوريا وفي لبنان. ولذلك من الصعب الحصول على أي تحسن في أي تحسن في العلاقات بين إيران ودول الخليج، بينما إيران تستمر في الاتصالات السياسية بالمجموعات السياسية في البلدان العربية. في رأيي هذا أساس المشكلة بين إيران ودول الخليج. بدون شك هناك مشاكل أخرى بالنسبة إلى توازن القوة، بالنسبة إلى القوة الإيرانية العسكرية والتطورات في البرنامج النووي الإيراني. بدون شك في مشكلة أخرى، ولكن في تحليلي أهم شيء في العلاقات الإيرانية الخليجية هي التدخلات في الشؤون الداخلية. We have a question in English. In English? Yeah, sorry. This question is asking, what is the future of the U.S.-Saudi relationship? تفضل الإجابة بالعربية أم بالإنجليزية؟ بالإنجليزية. Well, I'm much more intelligent in English than I am in Arabic because my Arabic is not at the level that it should be. All right, the U.S.-Saudi relationship. I think that the U.S.-Saudi relationship has endured a number of crises in the past decades, from the oil embargo in 1973 to the crisis after 9/11. And after each crisis, the relationship has been restored to a level of cooperation that is very, very high and very
and remarkable, given the differences between the societies. And I think the reason for this is that the two governments see each other as having mutual interests, having common enemies and common approaches to problems. This is a relationship built on interests, mutual interests, more than on mutual values. But I think that because the relationship is based on mutual interest in the stability of the region, in the free flow of oil, in the prevention of powers like Iran from dominating the region, that the relationship has been able to overcome many of its problems and has continued on a very cooperative level despite crises in the past. Back to Arabic. كويس. عندي سؤال من الأخ ياسر الخليفي من الفيسبوك، يسأل: ما هو تقييمك للوضع الراهن في اليمن؟ في اليمن. وشكرا على السؤال وحياك الله. تاريخيا لم يكن هناك في أي فترة من فترات التاريخ اليمني حكومة مركزية قوية في البلد. الحكومة في اليمن على العموم وعادة ضعيفة إلى حد ما بالنسبة إلى المجتمع المدني، بالنسبة إلى المناطق في البلد. ولذلك الوضع الحالي في اليمن ليس غريب. أعتقد أن أهم شيء بالنسبة للمستقبل في اليمن هو التطور الديمقراطي. إذا نجح هذا التطور الديمقراطي بعد إسقاط النظام علي عبد الله صالح، هناك إمكانية التحسن اقتصاديا وأمنيا في البلد. أعتقد أن الاستقرار السياسي من خلال نجاح التطور الديمقراطي قد يؤدي إلى تحسن في الوضع الاقتصادي، وأيضا إلى أكثر إلى الحصول على العون المالي من المجتمع الدولي، وإن شاء الله إلا خفض الدور للمجموعات المتطرفة مثل القاعدة في الجزيرة العربية في اليمن. ولذلك أعتقد أن الطريق إلى المستقبل في اليمن معقد وصعب، وشخصيا أتمنى أن حكومة الرئيس عبد الرب منصور هادي سوف ينجح في تقوية التحول الديمقراطي في البلد. لدي سؤال من الفيسبوك. الأخ حسين علي العلاوي يعتقد الأخ حسين أن هناك تراجع للدور الأمريكي في المنطقة أو للقوة الاستراتيجية الأمريكية في المنطقة، وفي المقابل هناك تصاعد للدور الروسي والصيني. ويسأل عن رأيكم كيف ترى الولايات المتحدة الخليج العربي خلال 15 عاما من الآن في ظل تزايد الدور الروسي وتناقص الدور الأمريكي. أيوة. شكرا يا سيد حسين وبارك الله فيك. إلى حد ما أختلف في رأيي وفي تحليلي بالنسبة إلى الدور الروسي في الخليج. أعتقد أن منذ تدهور الاتحاد السوفيتي الدور الروسي الجيوستراتيجي ينخفض لأسباب كثيرة،
من السياسة الداخلية والمشاكل الداخلية في روسيا. شخصيا في المستقبل أرى أن القوة المتزايدة الزائد القوة الرافعة في المنطقة يعني عبر 15 سنة سوف تكون الصين. الصين لها كثير من الأسس للحصول على دور يعني كدولة مهمة، كدولة كبرى، كسوبر باور، ليس في منطقة الشرق الأوسط فقط ولكن في العالم ككل. لها اقتصاد منتج، لها شعب كبير، عدد كبير من الناس، وأيضا نظام تعليمي جيد، وحكومة مستقرة لها استراتيجية للمستقبل. ولذلك أعتقد أن التنافس الجيوستراتيجي في الخليج سوف يكون بين الصين وأمريكا، ولكن في نفس الوقت للصين وأمريكا بعض المصالح المشتركة في الخليج. الصين يعتمد على النفط من الخليج، وأمريكا يعتمد على الاستقرار في السوق النفطية، وهذا يعتمد على الوعد السياسي والأمني في الخليج. ولذلك هناك مكان للتعاون بين الصين وأمريكا. يعني التنافس ليس حتمي، ولكن قد يصل عندما يكون دولتين كبرى في العالم دائما، كما في فترة الحرب الباردة، دائما هناك تنافس سياسي، ولكن ليس من الضروري أن يتفاقم هذا التنافس الاستراتيجي والسياسي إلا مواجهات عسكرية. ولذلك في رأيي عبر 15 سنة القادمة الصين سوف يلعب دور أكثر فعال في منطقة الخليج، ولكن بدون أي مواجهة مباشرة مع أمريكا. لدي تعليق على تويتر، وهو مديح للغتك العربية من أستغفر الله. السيد إلين نيكرمايرز. He said your Arabic is great. نأخذ we'll take another question in English. In English, okay. This gentleman, his name is Hamza, is asking, he believes that there is a bargain or a deal between United States and Iran in regard to the nuclear program. Mm-hmm. So how do you comment on that? Right, thanks for the question, Hamza. I think that a deal on the nuclear issue is possible. I think that the Iranians are beginning to feel the pressure, not just from the United States, but from other countries as well, of sanctions, of diplomatic isolation. And I think that sets up the possibility of a negotiation on the nuclear issue. I'm not 100% sure that it will succeed, but I'm more hopeful than I was last year or the year before that there could be progress on the nuclear issue. But I think that we should separate the nuclear issue from the fear that many people in the Gulf have that any kind of a negotiation between Iran and the United States will lead to a grand bargain between Iran and the United States at the expense of the Gulf countries. I think American policy here it goes in absolutely the other direction. American policy since the Carter Doctrine
of President Carter, and even before, is based upon the idea that the United States doesn't want any single power other than itself to play a dominant role in the Gulf region. And for America to negotiate away that role and to hand it to Iran would be a huge revolutionary change in American politics in the region, and I just don't see it happening. There's an enormous amount of distrust in Washington for the Iranian government, and this dates back to the Iranian Revolution itself. And there's an enormous amount of distrust in Tehran for the American government. And thus, while I think that the two sides can reach agreements on limited specific issues in which they might have some common interest, I doubt very much that they can agree to a grand bargain in which the United States would abandon the Gulf states and move away from the Gulf states and, in effect, encourage Iran to take on a hegemonic role in the Gulf. I just don't see that happening. لدينا سؤال من السيد رشيد الحجافي على الفيسبوك. يسأل: هل تعتقد أن هناك شراكة بين الولايات المتحدة الأمريكية والخليج غير شراكة النفط؟ سؤال جيد، شكرا يا أستاذ راشد. بدون شك النفط هو الأساس من أسس الشراكة الخليجية الأمريكية، ولكن هناك مصالح مشتركة أخرى أيضا. أعتقد أن بلدان الخليج وأمريكا تشارك في فكرة في معارضة لأي بلد يحاول الهيمنة على منطقة الخليج، على منطقة الشرق الأوسط. أعتقد أن البلدان الخليجية وأمريكا تشارك في مصلحة في استقرار الاقتصاد العالمي بسبب الانسجام الخليجي في الاقتصاد العالمي، ليس من خلال النفط فقط ولكن من خلال الاستثمارات، من خلال المستوردات. ولذلك أعتقد أن منطقة الخليج جزء لا يتجزأ من الاقتصاد العالمي، والجلوباليزيشن العالمية تؤثر على منطقة الخليج أكثر من مناطق أخرى في الشرق الأوسط. ولذلك أعتقد أن هناك مصالح مشتركة بين أمريكا والبلدان الخليجية باستثناء النفط. النفط مهم جدا ولكن هناك مصالح أخرى. نأخذ أيضا سؤال من صفحة كونكس من السيد عزيز. يسأل: ما هي السيناريوهات المحتملة في سوريا في المستقبل في ظل غياب الحل السياسي؟ شكرا يا أستاذ عزيز وحياك الله. من الصعب جدا الآن التكهن إلى المستقبل في سوريا بسبب عدم الوضوح بالنسبة إلى توازن القوى بين الحكومة السورية والمعارضة. طبعا بدون شك هناك دلالات كثيرة في الأسابيع الماضية عن موقف المعارضة، موقف الثوار يتحسن عسكريا، والموقف النظام البعثي يتدهور، ولكن ليس كاملا. ما زال هناك في يد الحكومة السورية كثير من القوى العسكرية، كما شفنا اليوم مع الهجمات الجوية السورية
على أماكن تحت سيطرة الثوار. ولكن في رأيي هذا التدهور في الموقف السوري سوف في موقف الحكومة في موقف العسكري للحكومة السورية سوف يستمر. والمشكلة سوف يكون خلق حكومة بديلة لحكومة أسد، وعلى كل الأطراف في المعارضة عمل الآن لتكوين حكومة انتقالية في المنفى لها علاقة مع الثوار ومجاهدين في سوريا الذين يحاربوا ويهاجموا الحكومة السورية. لكي تستطيع هذه الحكومة الانتقالية أن تحصل على القوة وتحكم سوريا وتتجنب أي فجوة في السلطة، أي فجوة في السيطرة التي قد تؤدي إلى الفوضى الاجتماعية والسياسية في البلد. وهذا هذا وظيفة صعبة جدا بدون شك في أي بلد يعاني من الحرب الأهلية كما سوريا تعاني من الحرب الأهلية الآن. ولكن على المعارضة في المنفى أن تعمل الآن ولا تنتظر حتى سقوط النظام في دمشق لتكوين حكومة انتقالية، وعلى الدول الأوروبية وعلى أمريكا تأييد تكوين هذه الحكومة الانتقالية. لدينا أيضا سؤال من السيد عبد الرحمن سلامة على شاشة الكونكس، يسأل: هل الشراكة بين الولايات المتحدة الأمريكية ودول الخليج تتضمن إذا اقتضت الحاجة تدخل عسكري من قبل الولايات المتحدة في حال تعرض الخليج إلى أي اعتداء؟ شكرا يا أستاذ عبد الرحمن. طبعا هذا السؤال يؤدي إلى تذكيرنا بحرب الخليج في سنة 1990 و91 عندما صدام حسين هاجم واحتل الكويت. في مواجهة الغزوة الصدامية ضد الكويت والاحتلال، بلدان الخليج الأخرى في مجلس التعاون لم تستطيع حشود كافية القوة العسكرية لإخراج صدام من الكويت وإعادة الدولة الكويتية الشرعية. ولذلك بلدان الخليج لجأت إلى حليفهم التاريخي أمريكا، ولكن أيضا إلى الأمم المتحدة وإلى حلفاء أخرى. وكان هناك ائتلاف دولي كبير لإعادة الكويت إلى الخريطة السياسية. هذا كان تجربة ناجحة، ولذلك أعتقد الحكومات في بلدان الخليج ما زالت تفكر في هذه الاستراتيجية. إذا كان هناك غزوة أخرى من الخارج، من العراق، من إيران، من أي بلد آخر عليها. وفي رأيي هذا ليس غريب. هناك تحالفات عسكرية كثيرة
بين بلدان في المناطق أخرى خارج الشرق الأوسط. هناك الحلف الأطلنطي الحلف الأطلسي ناتو بين أمريكا وبلدان في أوروبا. هناك الحلف بين أمريكا وكوريا الجنوبية، الحلف العسكري بين أمريكا واليابان. ولذلك أعتقد أن الحلف الشبه الرسمي بين أمريكا وبلدان مجلس التعاون هذا شيء طبيعي ويعتمد على مصالح مشتركة. ولذلك أعتقد أنه سوف يستمر في المستقبل. We'll take another question in English. Okay. This one says the United States talks a lot about focusing on Asia and China in the future. Do you think will this impact its relationship with the Gulf? That's a great question because without a doubt one of the major foreign policy initiatives of the Obama administration is what they call the pivot to Asia. And it comes from a belief, I think, in the Obama administration that America was overcommitted militarily in the Middle East. And what the Obama administration did in its first term is draw down the American military presence in Iraq. In its second term, it's going to draw down the American military presence in Afghanistan. Now, this doesn't mean a complete withdrawal from the Gulf. It means a return to a military posture that the United States had in the Gulf in the 1990s, before 9/11 and before the invasion of Iraq. And I think that that's the pivot is to reduce the American military presence in the Gulf, not completely, but to what it was before 2000, and to refocus some of America's military and diplomatic assets into Asia. And that's natural. Asia is the world's fastest growing economic region. It is an area where the United States has increasingly important economic ties. And of course, it's the home of the most important rising power in the world, China. I don't think that this turn comes at the expense of the Gulf, because the Gulf is extremely important in the East Asian political economy. The Gulf is the source of energy for China, for Japan, for Korea, for the nations of Southeast Asia, and for India. The Gulf is going to be an energy source for East Asia in the same way that it was an energy source for a recovering Europe during the Cold War in the 1950s and 1960s. We have to remember that America didn't import any oil from the Gulf in the 1950s and 1960s. America was self-sufficient in oil during that time, and yet it had a strategic commitment to the Gulf because of the importance of the Gulf to America's allies. And I think as America pivots to East Asia, it will continue to see the Gulf as an extremely important area for the East Asian political economy because it is the energy source for East Asia. And thus the United States will hardly move completely away from the Gulf because of the Gulf's importance in East Asia. لدي سؤال من الأخ ناصر عسيري من الكونكس يسأل ما رأيكم في فكرة اتحاد الخليج؟ شكرا يا أستاذ ناصر، بارك الله فيك. البلدان في المجلس التعاون هم بلدان مستقلة، وأعتقد أن أي انتقال إلى وحدة حقيقية، يعني وحدة كاملة، هذا تعني فقدان السيادة للحكومات الحالية، وهذا شيء غريب جدا في العلاقات الدولية. كل دولة تريد أن تحافظ على سيادتها واستقلالها،
ولذلك أعتقد أن على الأرجح سوف نرى زيادة التعاون بين بلدان مجلس التعاون في ميدان الأمن، في ميدان الاقتصادي. سوف يكون هناك أكثر من التعاون في المستقبل، وشخصيا لا أرى إمكانية كبيرة لوحدة اندماجية بسبب الإرادة لأي دولة للحفاظ على سيادتها واستقلالها. شكرا دكتور. لدينا الكثير من الأسئلة، ولكن لسوء الحظ الوقت لا يتسع لها جميعا. ربما نأخذ سؤال أو سؤالين. أوكي. الأخ الكريم يسأل: ما هو تأثير الأزمة المالية على السياسة الخارجية الأمريكية في منطقة الشرق الأوسط؟ السؤال مثير وشكرا. أعتقد أن الأزمة المالية كان لها تأثير كبير على السياسة الخارجية الأمريكية على العموم. سياسة التمحور إلى آسيا، هذا نتيجة الأزمة الاقتصادية. بسبب المشاكل الاقتصادية في أمريكا بعد الأزمة، كان هناك تفكير في إعادة التركيز على الأماكن والمناطق المهمة جدا للاقتصاد الأمريكي، وهذا يعني آسيا. وأيضا أعتقد أن الموقف الأمريكي المتردد والحذر بالنسبة إلى الصحوة العربية كان لها أساس في الأزمة المالية. ليس هناك للحكومة الأمريكية كثير من العون المالي لتأتي إلى حكومات جديدة. ليس هناك أي إرادة في أمريكا بعد الأزمة المالية لتدخلات عسكرية التي لها ثمن كبير ماليا وسياسيا. ولذلك أعتقد أن السياسة الأمريكية في الشرق الأوسط الأكثر متواضع منذ الأزمة المالية. هذا النتيجة هي النتيجة للأزمة المالية، ممكن غير مباشرة، ولكن هذا النتيجة من نتائج الأزمة المالية. وهذا يعني موضوع شائك ويحتاج إلى أكثر من البحوث. أعتقد العلاقة بين هذه الأزمة والسياسة الأمريكية الخارجية والسياسة الخارجية لبلدان أخرى في العالم، وهذا يعني موضوع جيد للأطروحة. وأشجع الأخ الذي يسأل السؤال أن الدخول في برنامج ماجستير ويكتب أطروحة عن هذا الموضوع. نحن نحتاج إليه. ربما نختم هذا اللقاء طبعا دكتور غاز بسؤالك عن انطباعك. طبعا حضرتك زرت المملكة والخليج عدة مرات، ما هو انطباعك عن هذه الزيارة؟ يعني أرجع إلى المنطقة، وهذا دليل إلى انطباعاتي بالنسبة إليها. دائما زياراتي في المنطقة تعجبني. عندي كثير من الأصدقاء الآن في السعودية وفي بلدان الخليجية الأخرى، وأنا على تواصل معهم أكاديميا وشخصيا. ويعني الثقافة العربية الأصيلة
والعميقة في الجزيرة العربية تعجبني للغاية. العادات والحسن الضيافة والتاريخ وطبيعة الناس مثير جدا، وسوف أستمر في زياراتي، وأتمنى كثير من الاتصالات في المستقبل. وشكرا على حضوركم.